اسمي كريكور أرتين أرويان، اللي بالمصلحة 56 سنة. عندي محبة للشغل بالأكل، يعني كل شيء اسمه شغل أكل. بشتغل بالأكل أنا ومرتي من قلبنا، يعني مش إنه نعمل أكل تنبيع، أكل إنه لازم يكون على أصوله. اشتغلت من خلال الفن، الأكل والصينية. الناس بيجوا لعنا على الصيف، واجوا لعنا أكثر شيء من وراء أنطوني رحيل، دكتور أنطوني رحيل نو جارليك نو أونيون. دور معدن ذهب قديم عتيق، يعني لا بيصدي ولا كل شيء بنعمله أنا وياها. يعني هي بتقري أشياء وأنا بقري أشياء، وعطول بالليل وبالنهار نحن وياها. أنا كلمة زبون ما بحبها، يعني مش حلوة كلمة زبون، يعني أكل ودفع وهذا. بهمنا أهم شيء بهمنا إنه الواحد يجي لعنا نفسيا يكون مرتاح، فيت على بيته، مش إنه فيت على فرن ياكل ويدفع ويشرب. بس أنا اللي مخليني بعد أشتغل بهالمصلحة إنه محبة الناس. إذا شي مرة لفظت كلمة قلت بدي وقف، بتضج الدنيا كلها اوعى يا كريكور. فهذا مخلينا انا ومرتي نشتغل بعد. ننبسط نحن والناس اذا بتشوفهم بالنهار كيف بيكون العالم. بيجوا لعنا بينبسطوا، يقعدوا ينطروا تيتفرجوا نحن كيف عم نشتغل. بينبسطوا ساعة وساعتين، ثلاث بقول لك مبسوط. بدي انطر، بس بدي انا اتفرج وشوف والمس واكل شيء. شوف العجينة ميكانيك، بتحط لها المواد تبعها كلهم العجين، بتقعد تنطر. بس ما في بركة بعجين العجين. انتبهت كيف؟ ربنا اعطانا هول الايدين لحتى نشتغل فيهم. شوفك لما في عمره 56 سنة على الأرض. يعني عم تعطيه من قلبك، يعني من قلبك. الحديد دائما بيقطع زكيوة الخبز والقمح. هلا خبز التنور أطيب ولا خبز الصعب؟ والفرن عندي أنا في 400 كيلو ملح خشن برم ملفوف لف. الشغل بده محبة. صدقني أنا بكون عم بشتغل بالأكل بحس شيء بيطلع مني مع المنقوش، يعني هيك يعني بعملها إنه مبسوط عم بعملها. يعني من هو صغير بحب الفرن، كل الحياة مشينا نحن ويانا وياه. اطلع جيب خبز من عنده، كان يخبز خبز عربي هو كمان. اطلع جيب خبز انا، اقعد انا وياه سحبه ونفل على البيت. ليش تعوقتي؟ كان عنده عجقة، نفل عنده عجقة. راح امه عم تخبز كانت، راح سرق من عندها معجينة يعني مثل هيدي، واحدتين ثلاثة، وراح عمل بالحفة، نبش بالحفة وحط حديدة تنكي، وعمل فرن وحط، صار يخبز هودي العجينات ويعملهم منقوشة هيدي، شعل تحت منها، صار يعمل شيء شبه عليه، وصار يعمل منقوشة هنيك. كانت وطلع براسه الموال وبقي معه. هذا بحكي كل يوم هذا الكلام بدون ما تسألني إياه لهالشباب، بقول لهم
ما بلومكم اذا رحتوا، بدكم تأمنوا المستقبل، بس ما تنسوا ترجعوا على لبنان. لبنان راجع، وما تفكروا انه فيكم تعيشوا حياه اجتماعيه وين ما رحتوا مثل ما بتعيشوا بلبنان. صدقني صحيح في ضيقه وفي ازمه بالوقت الحاضر بالنسبه للظروف اللي نمرق فيها، بس اذا ما ضحيتوا ما راح تلاقوا لبنان، راح يفل لبنان. كل واحد منا وجه يضحي، كل واحد منا وجه يضحي لحتى يبقى لبنان، والا ما في لبنان. اذا كلنا بدنا نترك لبنان ونفل، لمين بدنا نتركه بعدين؟ مين بده يضل؟ ثاني شيء، كل هالشباب اليوم لحقوا متأخذني يعني التكنولوجيا، بعدين مين بده يعمل منقوشة؟ مين بده يعمل منقوشة بعدين؟ مين بده يعمل صحن فول عن هذا الحكي؟ مين بده يعمل حيلا شيء يعني صناعي؟ مين؟ كلنا بنتعلم وبنتعلم وبنتخرج وبعدين بقول لهم يا عمي طولوا بالكم، لبنان راجع. كل عمر الدنيا هيك، الوطن بيمرق بظروف قاسية. طولوا بالكم، ما في وطن بينبنى بدون الصبر. كل وطن ولبنان مرق بظروف أصعب من هاي. بحروب الأرض بخبروا الأقدمين، بحرب 14 ناس تموت على الطرقات من الجوع وما تركوا لبنان، رجعوا على لبنان ورجع لبنان. وبتوقع هالمرة إذا لبنان رجع وقام إلى الأبد، يعني ما في بقى تغيير.